عمي صدق كذب، شنو هذا الحق؟ عمي وين الدولة؟ وين مصطفى الكاظمي؟ وين محمد شياع السوداني؟ عمي انت من الحق، خل يشوفوا لنا حل، يدونا سبالت، مبردات، شمسيات، ترى ما يصير هيجي. عمي راح نموت، كسبنا، صرنا تمر هند مو تمر خستاوي. تقول سبحان الله، تقول واحد حاطنا بتانكي بجدر حديد ومشغل جوانا بريمزات هذني مال طبخ. ماكو هيك حكي والله العظيم. يا رب دخيلك يا رب، هاي بالدنيا هيك، لعد بالاخرة شلون؟ عمي انتم ما تذكرون الله، ما تصلون، شوف هاي بالدنيا، شوف ايش صار، شوينا شوي، لعد بالاخرة شلون؟ نار جهنم شلون؟ الله يشفينا ويشفيكم ان شاء الله شر جهنم ويجيرنا من جهنم. صدق كذب عمي، وين مصطفى الكاظمي؟ وين محمد شياع السوداني؟ وين الدولة ما تتصرف؟ شلون عايفيننا هيجي؟ هسه ما يفيد، لا مو شغل سبلت، لا مبرده، لا هاي تبريد مال السيارة شغله يبوخ. ولك عمي كارثة هاي، هناك كنا بس نفتح الشباك باردة.